انتم جيتوا ليا باش تخدموا معايا وانا رفضتكم. انا رفضتكم، نقول لكم علاش رفضتكم. مناش انتم ديروا التدليس، انتم كذابين. والسلام. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. خاوتي، راح الرد على قناة الظلام. انتم normalement ما يسميكمش قناة الشروق. اولا وقبل كل شيء، كي تدخل المحل تاع انسان ما تقوليش السلطة الرابعه، normalement تطلب الاذن منه. وانتم كذبتوا علينا، في يدكم 24 ساعة تردونا الاعتبار، ما تبعوا ما تردوليش الاعتبار، انا نتبعكم قضائيا. وهاو السيد اللي كنتوا تخدموا معاه، تهضروا عليه، العامل اللي كنت ندير له ضبابه على وجهه وتهضر عليه، وهدرت هضره اللي ما قالهاش هو. شوف. خويا، نوكل عليك ربي. قبل كل شيء، السلام عليكم خويا، حسبي الله ونعم الوكيل. هدرت هضره، درت فيا tiqué. هذيك الهضرة انا ما هدرتها لكش خويا، سمعتني؟ ما هدرتها لكش، وانت درت هضره ماشي مليحة كاع فيا وظلمتنا. ونوكل عليك ربي، وانا مولا وليدات نخدم على ولادي. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. شوفوا خوتي واش هضروا. إلى أحد أبرز تجار السيارات المستوردة في الجزائر. هنا في هذه الحظيرة صفوف طويلة من المركبات جاهزة للبيع، مشهد مشابه لحظائر الوكلاء المعتمدين، إلا أن ما خلف هذه الواجهة التجارية يبقى غامضا. اللغز الذي لفت انتباهنا هو تلك البطاقات الرمادية المعلقة داخل السيارات. هاهم، نعم، نحطوا فوتوكوبي خاوتي في الطوموبيلات، وهام les cartes grises. حنا وسطاء، حنا يجيبوا لنا السلعة ونبيعوها للناس. ها هي خاوتي، carte grise ما تشبه لاختها، carte grise ما تشبه لاختها. حنا طوموبيل ما عندهاش carte grise ما ندخلوهاش للحظيره تاعنا كيما كانت تقول انت. الحمد لله حنا عندنا حظيره، حنا نقابلوا بوجوهنا، حنا ماناش خداعين كيما انت. نقول لك حسبي الله ونعم الوكيل. زيد، انا ما عنديش passeport تاع الناس وجبت به، ما تسمع. هي معلقا في ذهني، كيف لمركبات جديدة بعضها لا يحمل أي ترقيم محلي؟ كذاب، انت كذاب، انت انسان كذاب، انت كذاب. كاع عندهم الترقيم وكاع عندهم carte grise. حنا carte grise هذه ما نحطوهاش في السيارات على اساس نخاف توضرنا هكذا. خاوتي، حنا نحطوا الفوتوكوبي فقط. الجماعات المحلية ومزودة بالبطاقة الرمادية. لفك هذه الشفرة وباستعمال الكاميرا الخفية، طلبت من البائع سر وجودها. هل يا ترى هذه الكاميرا الخفية اللي راك تهضر عليها هذه قانون بدون اذن تاع مولاها ديرها؟ والله غير نتبع قضائيا. في يدكم 24 ساعة تردوا لي الاعتبار تاعي، ما تردوليش الاعتبار تاعي، قسما بالله غير نتبعكم قضائيا. انا انسان تاجر، انا انسان تاجر. شوف عندي، شوف les registres commerce تاوعي. انا تاجر، انا الدولة مستفادة معايا، راك تسمع؟ انا انسان تاجر، عندي 13 registre commerce، عندي 13 registre commerce. les impôts ما يسالوليش السنت، ما يسالوليش 4 دورو. نوكل عليك ربي، انت تقول وانا وسيط. اروح، هاو registre commerce تاعي عندي. ها خاوتي، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. عندي ستة les codes تاع طوموبيلات، ستة. عندي مكتب أعمال، راك تسمع؟ عندي مكتب أعمال. أنت باش تحب تطيح لي من قيمتي، أنا مانيش سارق، راك تسمع؟ انتم ما يسميكمش قناة الشروق، انتم يسميكم قناة الضلال. نقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل. وفي يدكم 24 ساعة تردوا لي الاعتبار تاعي، والله العظيم غير نروح نديكم للعداله. وخاصة انت الصحافي، غير نتبع قضائيا حتى وين تحبس، نتبع قضائيا حتى وين تحبس. وانا انتم جيتوا ليا باش تخدموا معايا وانا رفضتكم. انا رفضتكم، نقول لكم علاش رفضتكم. مناش انتم ديروا التدليس، انتم كذابين. والسلام.